مرحبا، السلام عليكم، كيفكم اخواتي؟ اليوم جيناكم فيديو جديد. هذا الفيديو ان شاء الله يعجبكم، بس عن جد رح نسويه بشكل نار نار نار. ان شاء الله يعجبكم. اذا عجبكم الفيديو، اول شغله بدي اطلب منكم طلب، اي حدا مشترك من القناة يشيل الجرس ويرجع يفعله، لاني باخر فترة ما عم يوصل اشعارات لحدا. دخيل ربكم، اليوم جيناكم تحدي السرعة. تمام حبايبي، تحدي السرعة هو عبارة عن هيك شغله. انت ايش عم تسوي هون؟ انت اتحداك، بدك واحد يتحداك انت؟ والله؟ راسي يا شو كفو تحداني؟ لك مشان جيت. اكيل انت من الاخر. لك لعلمنا ان شاء الله. طيب هدول ايش عم تسوون؟ ما بعرف هدول، لا. جايب لي شغل اجانب مع اجانب كمان معك؟ لك صرنا شغل اجانب. دخيل ربكم، هلا خلونا نبدا بالفيديو. اخواتي هذا الفيديو مثل ما لكم شايفين، في مشروبات فيه، في شيبس وفي كيك وفي موز، بس موز مشان ايش؟ موز اخر حلقة بعد. طيب اخواتي هذا الفيديو مثلا العصير عندي 6 وعنده 6، رح نشرب، اللي بخلص قبل بيربح، اللي بيخسر بيخسر نقطة. هو عندنا كم نوع؟ 1 2 3 4، 4 نقاط منن. يلي بيخسر نقاط أكثر له عقوبة، رح يروح هون على الحديقة ويركب أخطر لعبة، يعني بحيث يدوخ وناخده على المشفى من بعدها. اللي بيخسر يتحمل نتائج يعني. وهلا خلونا نبلش. رح نبلش بالشيبس يلي رح ياكله لنشوف مين اسرع باكل الشيبس. فينا تستسلم وفيني استسلم مثلا مشان نروح على غير شغله، واللي بيستسلم اكيد انه خسر نقطة. تمام؟ هذا الثاني يا جماعة، هذا الزلمة ما بعرف كيف، الله وكيل. استعجل يا جماعة الخير، متحمس. يلا بنفتحه بعدها اكتبوا لي بالتعليقات روح صلح اسنانك، لانه اسناني ما بقطعوا خالص. 1 2 3. احتمال نسرع لكم هون اللقطات عشان ما يطول الفيديو. لحتى يا جماعة هون الأخ اسنانه عم بوجعه، اسنانه عم بوجعه، ما عربيته ضعيفة، اسنانه عم بوجعه. امبارح كان عند الدكتور وجايبه على التحدي الثاني معه. يعني استحكمني على اساس عشان يربح. فهموا فهموا أكثر ما عم بتقول. عم فهموا عشان يربح. باكل مشانكم. الله الله. انا والله ما عملت باكل مشان درسي. خلص استنى. يا جماعة أنا ما حسنت أكمله لأني بدي شيء أشربه، ما عم بمرق. خلص هذا بنعيفه للشباب اللي ورا الكواليس. يا جماعة خلونا نروح كات ونرجع لكم بالتحدي اللي بعده. يا جماعة هلا 1-0 لإله، خلونا نشوف شو التحدي اللي بعده. عجب طولت بس ما في مشكلة، خير ربكم، اعطيها بايده هذا خذه خلص. لا تدقوا. هلا الكيك، نشوف مين اسرع باكل كيك. لا تفتحه، طول شوي. 1 2 3. هذا هو فاتحة قبل. بدك مي؟ قلنا لك خلينا، قلت له خلينا نجيب مي. ما قال لي بنجيب على الطريق ونسيت كحينا ليه؟ تسلم له. والله استغفر الله. استسلم سنك عبوجة قيمتين. هاي شوكولاتة. لا تفتحهم كلهم بعدين. والله طيبة ها. انا خارج اكل عم بتحدى واحد رياضي عن جد. احيانا. احيانا تفكيري ما بعرف شو بصير. لازم اتحدى شخص ضعيف مثلي. ما ضرية يا جماعة. هيك الدنيا شرب نار ما بنبلع. خلصت؟ خلص. أنا ضل عندي 4. تفضل. شو دايما حتى على الزيت. خدها أحسن ما تقبل. فتحتها. فتحتها ما خرجت. النتيجة صارت 2-0 لإله. أكيد هو راح يربح، بس أنا أنا بالشرب أسرع. تحدي perfect. بحاول أحكي كم كلمة إنجليزية، بدي أتعلم إنجليزي خلاص. تمام؟ بلبل. هيدا أكلة مشان نفتح. هلا خلونا نروح cut ونشوف التحدي الثالث، نتيجة 2-0 لإله. خليكم معنا. والله على التحدي الثالث، شو التحدي الثالث ما بنعرف، لنشوف هالمرة تزبط معه الحركة. زبطت. دخيل ربكم. إذا عم تستمتعوا مع الفيديو أخواتي، بتمنى إنه توقفوا الفيديو، تحطوا like، تشاركوا الفيديو بكل محل، تشتركوا بالقناة، خلونا نوصل لل100,000 بأسرع وقت. دخيل ربكم. شدوا لي همتكم وإن شاء الله قربت ال100,000. دخيل ربكم ما عم تقصروا. الكل يشيل الجرس، قلت لكم اول فيديو برجع لكم، شيلوا الجرس وارجعوا فعلوه، والمو مشترك بالقناه يشترك. هلا خلوكم مع الموز مو مع الفيديو. طبعا ايش ما عم نوسخ عم نلم. هاي 3 لإلك، هاي 3 لإلك. تمام؟ بس اقول لك بلش بتبلش، ماشي؟ بس اقول لك انت بلشت؟ لا لا عن جد بس اقول لك. لا والله جد. بلش. اللهم صل على النبي، شال نص الموزة بلو. استناني بس لاكل الثانية والثالثة، ايش رايك؟ عروض علي هاي. ساعدني بهي الشغلة عن جد. بربك ساعدني بهي الشغلة، حاطين بخلصها. بعطيه 5، بعطيه 5 يا بس خلص. يا جماعة بعد هالكل أكل والركبة بأخطر لعبة بالحديقة علي حلال. إن شاء الله ما نروح، إن شاء الله ما يصير معنا شيء خطير. أنا بدي أركب هيك هيك يعني. اثنينه كان عند الدكتور وتغدينا قبل ما نجي من كثر ما احنا اذكياء كل شيء. كثير شد اكل. اكل صمونتين شاورما. خلاص؟ طيب تاكل هاي لبين ما اكل هاي؟ مع بابا ولا اي عرض. لئيم بيركبني علي الحلال. هلا بتعرف يعني واحد ياكل جديد ويطلع باخطر لعبه؟ ابشع شعور، اقسم بالله ابشع شعور. ليش؟ لاني اكل جديد معدتك بدها تنخض، ولعبه كثير بشعه. افتح عينك لما خلصت الثانيه. انا وقت صار وجاري من حولت محجوب. عملوا في كيلو يا جماعة الخير كان خالص هلا. خلص هيدا الكواليس فوق شيء. دخيل ربكم خلونا ننظف هدول. نسوي هذا تبع المشروبات ولا لا؟ انت خلينا نسوي على كل حال عشان نحدد مستوانا. انا متأكد من المشروبات ده أكتر. والله يا جماعة جينا على التحدي الرابع. التحدي الرابع عندنا 6 شاي باردة، شاي مثلجة، ما بعرف ايش اسمها. قلت ايش هذول؟ شغل اجانب ما اجانب مسوي لي اياهم. تحدي هذا من عمي، ما هو معرض ازياء. تحدي. ساعة صفر. يلا يا جماعة. يلا يا جماعة هلا لنشوف مين راح يخلص بالقبل. 1 2 3. مع انه غش يا جماعة والله. جيبها، وقف. وقفت على حالها ملانة مبينة. وحياة الله فاضي يا جماعة، فاضي ولا عينه. مستحيل تشربه كله، انت رح تخسر. انت شلون كلهم؟ ها ها ها. ما وقف. لا تدعوا يا جماعة لبعد ما نقوم كل واحد فرشة. ما شاء الله. هلا انا خسرت صح ولا لا؟ خلص ليش عم نشرب؟ انا بطني رايحة عادي. انا قدر الامكان عم بحاول انزل جوا عشان ما اطلع الكل. طيب اشربهم كلهم شو العقوبة؟ وانا الكرش كلها لوين فيها؟ لو ايه اللي هيك كنت قال له ما خلص اشرب صراحة. خلصت ثلاثة، هو خلص اثنين، انا بحسن ما كمل بس هو خسر يعني سحب. اتصلوا الجاني منا، حطينا مقطع من ايام الدراسة، حطينا بحبك يا حمار وتيامي وجاني. هلا حط لكم اياها المونتاج. يجعني وشي عم يجعني وشي وبحبك يا حمار. ساعة ساعة لا تفتح لي الباب. لكن منين بدك تفتح لي الباب وعم تغني لي بحبك يا حمار؟ لكن حبيبك حمار، لك ابني من غضب الله علي حبيبه حمار. دخيل ربكم خلونا نروم على العقوبة وانت قلت لك بدون حركات كلها معك. دخيل ربكم يا جماعة، والله بدنا نطلع بلعبة، بدي اطلع بلعبة اخطر لعبة بالحديقة، رح تشوفوها انتم، رح تصور ابشيك. دير بالك على القناة يا صاحبي امانة. ادعوا يا جماعة الخير، ما اظن انه يرجع ينزل. شوف جاكيت فيه جزداني ملان دولار، القروش صار مثل بس لا تدعي لي. اليوم احلى سهرة يا جماعة، جهزوا حالكم مشان مسا نروح. يلا يا جماعة خلوكم مع الفيديو، في دور صور لهم دور بس يا جماعة، في دور بس نقطع الدور واركب على اللعبة راسا نرجع لكم. دخيل ربكم اعطينا كاس يا جماعة. راحة باليوم. ما الخير ربي بخوف. يا ابو اللول ما ولا ايه؟ ايه يا ابو اللول، لا كمشته. ايه يا ابو اللول، شايفين يا جماعة؟ راحت ربيعته دنيا. يا جماعة بيني وبينكم ما هي خطيرة كثير، بس هنيك الظاهر في لعبة كثير خطيرة. دخيل ربكم لعيونكم هو العقاب لعبة واحدة بس، بس والله العظيم كثير كثير صعبة. العقاب هو لعبة واحدة بس، بس أنا رح ألعب، رح أركب كمان بلعبة مجنونة أكثر من هي لسه. تمام؟ خلوكم معي. يا جماعة مثل ما بتعرفوا أنا ما بحب أغش، وهي اللعبة أخطر من هديك وباين أبشع بتدوخ. تمام؟ فرح ننفذ العقاب، نحن خسرنا رح ننفذ العقاب. وهي اللعبة بركبوا اثنين جنب بعض، لهيك ما بدي حدا غريب يركب، جبت هون الشاب معي عقاب غصبا عنه بده يركب جنبي. خلوكم معنا مثل ما انكم شايفين في دور، خلوكم معنا بس نركب باللعبة صوركم ابن عمي، ابن عمي عم صور دخيل ربكم. بس نركب نرجع لكم دخيل ربكم. جماعة الخير هلا شوفوا لي ايش بده يصير فيه المسكين. والله يطلع كل الاكل اللي اكله. شاد على روحك، طلع شو بدك تراجع. طار طبيعتها يا جماعة، يستاهل. صار فيكم ابو البيش. راح يجيب البيعة. مسكين يا جماعة الخير والله مسكين. طلع الأخبار. Vallahi gözümden yaş geldi. Görüyor musun? Gözümden yaş. لا لا يفكح عينك. طارت لبيعة يا جماعة، دخيل ربكم حطوا لنا like للفيديو، والله العظيم ما راح الفظكم هيك ملافظ، بس بطني صارت توجعني، انتم فهموا علي لحالكم، دخيل ربكم. لهون وصلنا نهاية الفيديو، إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تدعمونا، like، اشتركوا بالقناة، وشاركوا الفيديو بكل محل مكان مو محل. محل. شوف يلا ما نفرق، نشوفكم في فيديو جديد، سلام.